بسم الله الرحمن الرحيم. شبه المنحرف وشكل الطائرة الورقية أو ما يسمى بالدالتون. شبه المنحرف يسمى التريبوزويد، والطائرة الورقية اللي هي الكيت أو الدالتون. طيب هنتكلم أول شيء عن خصائص شبه المنحرف. شبه المنحرف هو شكل رباعي، يعني له 4 أضلاع. اللي يميزه أنه فيه ضلعان متوازيان، فقط ضلعين متوازيين، الضلعين الثانيين غير متوازيين، سواء كان هذا الضلع ميله زي هذا يعني في نفس أو أكبر منه بشوي، أدخل يعني أطول منه يصير داخل على جوا هنا أكثر. طيب، إذا فيه قاعدتان متوازيتان، هذا أهم شيء في الموضوع. طيب، هذه القاعدة يسمع هذه وهذه الخط المستقيمة المتوازيين تسمى قاعدتان. الشيء الثاني، إذا كان الساق نفس طول الساق الآخر، يعني صار طول ذا هو نفس طول هذا، نسمى عليه نطلق عليه على طول شبه منحرف متطابق الساقين، أي أن لهم نفس الساقين، لهم نفس الطول. AD تساوي BC، فقط إذا تساوى الساقين نسميه شبه منحرف متطابق الساقين. طيب، شبه منحرف متطابق الساقين إذا صار متطابق الساقين، عندنا 3 نظريات بالإضافة إلى النظرية هذه. النظرية الأولى تقول أن في شبه المنحرف كل زاويتين تقعان جهة القاعدة الأولى. مثلا هذه الزاوية، هذه القاعدة رقم 1 وهذه القاعدة رقم 2، فهذه الزاوية تطابق الزاوية الثانية في نفس القاعدة، وكذلك الزاوية التي في القاعدة الصغرى تطابق أختها في الزاوية نفس الزاوية اللي تقع على نفس القاعدة. إذا كل قاعدة فيها زاويتين، زوج من الزوايا. هذا رقم 1 بالنسبة لزاويتي كل قاعدة تكون متطابقتان. الأمر الآخر في شبه المنحرف، إذا كانت زاويتين، إذا اكتشفنا أن الزاويتين في واحدة من القواعد متطابقة، فاعلم وتأكد بأنه هذا متطابق الساقين أوتوماتيك. إذا اكتشفت القاعدة الثانية، إذا نظرنا من جهة القاعدة الثانية وجدنا أنه الزاوية مقياس الزاوية A يساوي مقياس الزاوية B، فتأكد أنك تتكلم عن شبه منحرف متطابق الساقين، لأنه أصبح الميل هنا والميل هنا نفس الميل، له نفس مقاس الميل ولكن عكسه، هذا في اتجاه موجب وهذا في اتجاه سالب. طيب، الأمر الآخر في شبه المنحرف بالنسبة للقطران، بالنسبة للقطران قطراه متطابقان، قطراه متطابقان. لو توصل الرأس من هنا يطلع لك المقاس ده هو نفس مقاس هذا المقاس الآخر. إذا القطران من هنا إلى هنا هو نفس المسافة من هنا إلى هنا. إذا قطراه AD BD طوله يطابق طول AC. إذا هذه واحدة من الأشياء المهمة جدا. إذا نتكلم مرة ثانية، نعيد: القطرين متطابقين، الزوايا التي تقع في القاعدة الصغرى متطابقة، أو القاعدة الكبرى متطابقة، الزاويتان، هذا أهم شيء. والقاعدتين لابد تكون متوازيتين. كذلك إذا قلنا عليه لأنه مطابق الساقين، يعني الساق هذه والساق هذه لها نفس المقاس. والأمر المهم إنه الزاويتان، زاوية من القاعدة الأولى مع زاوية من القاعدة الثانية تشكل زوايا متحالفة. زاوية من القاعدة الأولى وزاوية من القاعدة الثانية تمثل مجموعها يمثل 180 درجة زوايا متحالفة. هذه النقطة جدا مهمة. طيب، ننتقل الآن لمثال. في المثال يوجد أمامنا مكبر للصوت على شكل شبه منحرف. إذا هو حدد لي، بس لازم يحدد لي كلمة متطابق الساقين عشان أبدأ أطبق عليه النظريات. قال لك إذا كانت FJH يعني قصده الزاوية دي بكاملها من هنا إلى هنا، مقاسها 85 درجة. وقال لك JG 19 إنش. جي جي بكامله هنا
هذا طوله 19 انش، نكتبه في مكان آخر عشان نحتاج المكان ده، 19 انش. واعطاك كذلك اف كي 8 انش، اف كي من اف الى المنتصف هنا، اف كي ذا 8 انش. طيب فوجد كل مما يأتي. يبغى الآن أول شيء اف جي اتش، نحدد اف جي اتش، اف جي اتش يبغى الزاوية هذه بكاملها، كم مقاسها؟ هذه الزاوية اسمها نفترض اكس، اللي هي نفسها الزاوية، مقياس الزاوية اف جي اتش اللي هو يبغاها، بس نحن نختصرها ايه باكس عشان احنا ما عارفينها. طيب تعالوا نشوف كيف نجيب السؤال. هذه الفقرة الأولى، طالع معي هنا، لاحظ انه هذه الزاوية وهذه الزاوية تقعان في قاعدة واحدة، وقلنا الزوايا التي تقع في القاعدة الواحدة تتطابق مع بعض، يعني هذه لو 85 هذه لازم تكون 85. هذا الحل، هذه طريقة الحل. إذا هذه نفس المقاس 85 درجة. هو يبغى منك الزاوية اللي فوق، اللي هي هذه الزاوية تطابق الزاوية هذه لأنها في القاعدة الصغرى، إذا هذه القاعدة الكبرى. طيب نحن قلنا إنه الزاوية هذه مع الزاوية هذه تشكل زوايا تحالف، إذا عندنا هنا زوايا متحالفة بمعنى إنه مجموعها لازم يطلع 180. تعال نكتب هذا الكلام من نظرية الزوايا المتحالفة. هنستخدم هذه النظرية. إيش عندنا؟ عندنا المقياس الزاوية هذه اللي هو بكامله 85 زائدا 35 درجة، زائد مقياس الزاوية هذه اللي ما نعرفه اللي سميناها إكس، المفروض المجموع كله يطلع 180. إذا نودي هذه هنا فيطلع لك قيمة إكس تساوي 180 ناقصا 85. طبعا نحطهم فوق بعض هنا، ممكن نحلهم. طبعا هذه تصير هنا 7 وهذه تصير 10، فيبقى لك هنا 5. هذه تصير 0 وهذه تصير 17. من 17 نقص منها 8 9، فيطلع إكس تساوي 95 درجة. لو جمعتها مع 85 المفروض يطلع المجموع 180. طيب السؤال اللي بعده طلب طول كي اتش. فين كي اتش؟ هذه كي إلى اتش، يبغى المسافة من هنا إلى هنا. طب خلينا نمسح أول شيء المعلومات هذه، ما احنا في حاجتها، احنا في حاجة هذه المعلومات. خلاص وجدنا زوايا ما يحتاج، بس نحتاج الأطوال. إذا هو يبغى الآن الزاوية الطول هذا، يبغى المسافة من هنا إلى هنا، كم طولها؟ طبعا احنا دوبنا ايش أخذنا في النظرية؟ قلنا أن قطراه متطابقان، يعني هذا طوله الأخضر كله 19 إنش. طب هذا معناته كله طوله 19 إنش، 8 تجمع مع الأصفر ده اللي هو كي اتش يطلع المفروض كله 19. هذا اللي حنسويه. إذا عندنا 8 إنش اللي هي هذه القطعة، نجمع مع هذه القطعة اللي هي كي اتش اللي هي ما نعرفها كم طولها، ليطلع المجموع كله طوله من الأول إلى الآخر نفس طول القطر الثاني اللي هو 19. نحل المسألة ونجيب هذه هنا، فيطلع لك إكس تساوي 19 ناقصا 8، فتطلع لك إكس تساوي 11 هي إنش. 11 إنش، لابد من وضع الوحدات. طيب بعد ذلك مثال آخر كذلك، ولكن ذي المرة بنطبق عليه. بين إنه هذا الشكل ABCD شبه منحرف، وحدد إذا كان متطابق الساقين أم لا. طبعا عشان نطبق إنه هو شبه منحرف، إيش أهم شيء في شبه المنحرف؟ أن هناك قاعدتان متوازيتان. طبعا من الشكل نحن بناخذ لازم تكون هذه القاعدة توازي هذه القاعدة. طب كيف نجيب هذا الكلام نتأكد منه إنها متوازيتان؟ نحتاج إن نجيب ميل الأول وميل الثاني، فنجيب لك ميل الأول ونجيب ميل الثاني ونشوف هل هم زي بعض ولا لا. إذا طلعوا زي بعض معناته متوازيان. طيب تعال نحط الإحداثيات كذا.
حقت كل نقطة. B 2 و5، C 3 و3، A -3 و4، و D اللي هي -1 و0. طبعا تعال نشوف الأول، ناخذ هذه الأزرق الأول، هذه اللي هي M1 سميناها. M1 عبارة عن الصادات، فرق الصادات على السينات. الصادات 5 - 3، فرق الصادات فرق يعني تعني ناقص، على فرق السينات 2 - 3. طبعا لازم يكون نفس الترتيب، إذا هذا صاد 2 هذا X2، هذا صاد 1 هذا X، هذا Y1 هذا X1. نطلع المجموع 5 - 3 2 على 2 - 3، ناخذ بإشارة الأكبر يطلع طبعا نطلع هذه الإشارة ناقصا، نضربها في الزائد المختفية هنا، يطلع لك ناقصا 2 على 1 يعني 2. يعني نشوف الميل الثاني M2، هناخد هذه النقطة وهذه النقطة، ما تفرق مين يكون X القبل ومين. طيب فرق الصادات 4 - 0 على فرق السينات -3 ناقصا -1. إشارة الناقص ترى هذه ثابتة، ويساوي اللي فوق 4 - 0 يعني 4، -3 زي ما هي، ناقص في ناقص بزائد 1. إذا 4 على -3 و1 نطرح وناخذ بإشارة الأكبر، وزائدا في ناقص بناقص، و4 تقسمها على نفرين كل واحد ياخذ 2. وبالتالي لو تلاحظ M1 تساوي M2، وبالتالي فإنه متوازيان، وبالتالي نكتب إنه AD يوازي BC. هذا يدل إنه شبه منحرف. باقي أن نتأكد هل هو متطابق الساقين أو لا. هل الساق هذه تطابق دي الساق، يعني هل هذا المقاس هو نفسه ذا المقاس؟ إذا نحتاج إلى قانون الطول. نجيب طول AB ونطبق عليه قانون الجذر، اللي هو تجمع الإكسات مع بعض وتربعها، تطرح تجمع وتطرح، معلش هنا تطرح الإكسات من بعض وتربعها، وتطرح الوايات من بعض وتربعها وتجمعهم، بعدين يطلع لك الطول. كذلك بالنسبة نجيب لطول CD نفس النظام، عبارة عن X2 ناقص X1، يعني تطرح السينات من بعض، زائدا Y2 ناقص Y1 تربيع تنقص الصادات من بعض، وتقارن الطولين هل هم مثل بعض أم لا. طيب السؤال اللي بعده يتكلم عن ما يسمى بالقطع المتوسطة لشبه منحرف. عندنا هنا شبه منحرف ما يهم أنه هو مطابق الساقين أو غيره. هذا طبعا مو مطابق الساقين، ناخذ هذا الطول مو زي ذا الطول. طيب القطعة المتوسطة إيش هي؟ تيجي تأخذ الساقة الأولى وتجيب نصها تضع نقطة، والساقة الثانية يعني مثلا هذا كان 20 نصه 10، وهذا مثلا كان 30 نصه 15، عند النقطة 15، وتسوي خط مستقيم. المستقيم هذا لاحظ، المستقيم هذا القطعة المتوسطة هذه يسموها القطعة المتوسطة. طيب القطعة المتوسطة شبه المنحرف توازي كل من القاعدتين، إذا معناتها توازي بعض. هنا توازي، وهنا توازي، وهنا توازي. هذا يعني الشيء الأول في الموضوع. إذا توازي كل من القاعدتين. طولها كم طول هذه القطعة؟ طول هذه القطعة عبارة عن مجموع القاعدة الأولى والقاعدة الثانية، طولها تجمعهم مع بعض، تجمع طول هذه مع طول هذه وتقسمهم على 2، أو تجيب نصفهم، نص مجموع القاعدتين. كذا تقرأ في الشكل التالي: EB قطعة متوسطة لأنها واقعة بين منتصف نقطة E تقع بين منتصف القطعة الساق الأول، وB تقع منتصف الساق الثانية، وبالتالي هذه قطعة متوسطة توازي كل من أخوانها القاعدة والقاعدة، وهي القطعة المتوسطة. طولها عبارة عن مجموع القاعدتين مضروبة في نص، مجموع القاعدتين تقسموا على نص. هذه معناتها كده في الرياضيات كذلك تكتب كده، مجموع القاعدتين نفس الكلام دي، ولازم تقسم على 2.
هي نفسها إذا أنت كتبت قسمة 2 أو كتبت نص هنا في الخارج وخليت هذا المقام يجي هنا، يعني هنا في واحد مختفي وهنا، فيطلع نفس الشكل، نفس الشكل، هذا نفس الشكل. طيب نطبق هذه النظرية الآن بمثال. عندنا المثال التالي: في الشكل المجاور LH قطعة متوسطة. قال لك إنه خلاص حدد لك، قال لك هذه قطعة متوسطة يعني توازي كل من القاعدة الأولى وتوازي القاعدة الثانية، توازي بعض. ما قيمة X لشبه المنحرف؟ أبغى أعرف قيمة X هذه. طب القطعة المتوسطة كم طول القطعة المتوسطة؟ طول القطعة المتوسطة اللي هي 15 من فين جاء؟ عبارة عن نص مجموع القاعدتين. القاعدة الأولى 18.2 زائدا القاعدة الثانية X. الآن نحل هذه المعادلة، نضرب المعادلة كلها في 2، فيطلع لي هنا 15 مضروبة في 2 نص مضروبة في 2. طبعا إذا في ضرب ما يصير تكرر الاثنين جوا خلاص، فتروح 2 مع 2 و15 في 2 ب30، 15 في 2 ب30 و2 مع 2 وراح بيجي واحد في القوس، يعني بيجي القوس لوحده، بس نشيل القوس لأنه ما له داعي خلاص. الآن نقدر نودي هذه هنا، فيطلع لك هنا فقط x تساوي 30. طبعا الإشارة الزائد نخليها ناقص 18.2، وبالآلة الحاسبة نطلع الطول. إذا جبنا الآلة الحاسبة تطبيقات applications، هذا التطبيقات عندك 30 ناقصا 8.2 فيطلع لك الجواب 11.8. إذا x تطلع x تساوي 11.8. طبعا مو كاتبينهم انش او شيء، خلاص ما يحتاج الوحدة. بعد كذا ناخذ اخر شيء ما يسمى بالدالتون. الدالتون هي عبارة عن الطائرة الشراعية المعروفة اللي تطير في الهواء وكذا. شكل الطائرة الورقية عبارة عن رباعي 4 أضلاع يتكون من زوجين يعني زوج وزوج. هذا الزوج هذا لوحده مع ذا يسمى زوج، وهذا مع ذا يساوي زوج، فيتكون من زوجين متطابقين من أضلاع المتطابقة، زوجين من الأضلاع المتجاورة المتطابقة. فهذا الضلع يجاور ذا، هذا الضلع يجاور هذا، فتلاقي نفسنا المقاس عليهم خط خطنا. وهذا الضلع الزوج هذا مع زوجته يطلعوا نفس المقاس. هذه الميزة اللي موجودة في الطائرة الورقية. طيب قطراء الطائرة الورقية، لاحظ انه قطراء الطائرة الورقية عموديان دائما على بعض، بمعنى انه ميل هذا، اذا بدي اعرف هذه الطائرة الورقية تماما ولا لا، اجيب ميل AC. اذا نقول ميل AC، نجيب ميل AC M1 ونجيب ميل DC اللي هو M2. فمفروض M1 لو ضربناه في M2 يطلع المفروض الجواب -1، أي أنهما متعامدان، وبالتالي نعرف إنه اللي بنتكلم عنه هذه طائرة ورقية اللي هي الدالتون. كذا من مميزاتها عرفنا إنها هي دالتون. طيب هذه من مميزات الطائرة الدالتون أو الطائرة الورقية أو الكيت، إنه القطران الداخليان متعامدان. 2، يوجد في شكل الطائرة الورقية زوج من فقط زوج واحد فقط. هذا الزوج المتكون نتيجة ضلع طويل وضلع مختلف عنه، يعني دول الضلعين المختلفين، مع هذه وهذه يسمى زوج، دول الاثنين يسمى زوج. الزوج مكون من ذكر وأنثى، وبالتالي هذول زي بعض. أما هذا مع ذا لا، ما هم زي بعض. إذا نحن بنتكون فقط، يقول لك نحذرك وأكد لك إنه لا يوجد إلا زوج واحد فقط في الطائرة الورقية، لهم نفس المقاس فقط، زوج واحد. أما هنا لا، وبالتالي كتب لك إنه الزاوية J تطابق الزاوية L،
زاوية J تطابق الزاوية L، ولكن الزاوية K لا تطابق M. K ليست مثل M. فقط كيف أميز الزاوية هذه؟ الزاوية هذه محشورة بين ضلع طوله يختلف عن ضلع الآخر. أما دول الضلعين المتجاورين قلنا متطابقين على حسب عبارة عن أضلاع متجاورة متطابقة. إذا هذه الزاوية محشورة بين ضلعين مختلفين، هذه واحدة، هذه في الدالتون، هذه الزاوية، هذه الزاوية أختها، متطابقتين. طيب نروح نستفيد من الكلام ده في النظرية في المثال التالي. إذا كان FJH أوضح لك إن هي دالتون طائرة ورقية، فأوجد مقياس الزاوية M. مقياس الزاوية F يبقى مقياس الزاوية هذه ما نعرف، نسميه X. لاحظ إنه هذه الزاوية واقع بين ضلعين مختلفين، ودوبنا قلنا في النظرية إذا هذه X كذلك هذه الزاوية المقابلة لها الزوج هذا X كذلك نفس المقاس، هذول نفس المقاس، هذه الزاويتين. إذا تكلمنا عن ذا الطرف اطلع نفسه ذا الطرف. طيب في الشكل التالي طبعا هو يعطيك تلميح في الشكل التالي طائرة ورقية زوج واحد من الزوايا متقابلة، فتلاقي الزاوية G مقياس الزاوية G ليس مقياس الزاوية 2، شوف مختلفة، قلنا هذول زي بعض فقط. طيب فأوجد هذه الزاوية كم مقاسها، كم مقاس هذه الزاوية. لذلك فإن الزاوية F والزاوية M متطابقتين. اكتب معادلة لإيجاد F أو H هي نفسها، اكتب معادلة لإيجاد زاوية F أو H. طيب كيف نجيب هذه الزاوية؟ دوبنا قلنا هنا ممكن نستخدم مجموع الزوايا المضلعة اللي أمامنا. نحن مضلع يتكون N تساوي 4 أضلاع، ونحن أخذنا قبل كده 4 أضلاع نطبق عليه قانون N ناقصا 2 في 180 يعطينا مجموع الزوايا الداخلية. مجموع الزوايا الداخلية سميناه S، وبالتالي عندنا 4 ناقصا 2 في 180 يعني 2 في 180 يطلع 360. إذا مجموع زوايا الشكل الكامل 160. نحن حنستفيد من الكلام ده الآن. إذا لاحظ أنا عندي الزاوية X، هجمع الآن الزوايا كلها، هجمع دي وهجمع دي وهجمع دي. عندنا الزاوية الأولى X زائدا 72 زائدا X زائدا 128 يكون المجموع كله 360 درجة. طبعا عندك هنا X مع X ب2X، عندك 72 مع 128 هذه 128 وهذه 72 8 9 10 7 8 9 10 200، يعني هذول ب200 ناقص 360 درجة زي ما هي. حنودي هذا هنا ويطلع لك 2X تساوي 360 نقص منها 200 2X تساوي 360 نقص منها 200 160. نقسم الآن على 2 في الطرفين، فيتبقى لنا فقط طير هذه مع ذي، يبقى لك هنا X تساوي نصف 160 نصف 150 ونصف 60 30، فيبقى لك 80 درجة. إذن هذه مقياسها 80 وهذه مقياسها 80، طبعا لأنها زوج متطابق في الطائرة الورقية. آخر شيء نتكلم عنه مثال آخر، ولكن في المثال هذا قلنا إنه من ضمن خصائص الدالتون إنه الأقطار متعامدة. خلاص إذا أنا أحط لك رمز تعامد، ضروري أحط رمز التعامد، ويتكون من هذا الشكل 4 مثلثات. لكن إحنا في سؤالنا يهمنا هذا المثلث، إيش المطلوب؟ ولاحظ إنه الضلع هذا الطول هو نفسه ذا الطول للزوايا للأضلاع، وهذه هي نفسها هذه. طيب فيها زوجين متطابقين من الأضلاع، الزوج اللي في الطرف الأيمن والزوج اللي في الطرف الأيمن، وفي الزوج الطرف الأيسر. طيب إيش مطلوب هنا؟
إذا كان الذي أمامك هو شكل طائرة ورقية فأوجد زد اتش، زد واي آسف، يبغى ذا، يبغى طول ده هو نفسه طول ده، كانوا بيسأل عن هذا نفسه. وبتطبيق نظرية فيثاغورث عندنا هذا ب24 وهذا ب8، وبالتالي نحن بطول الوتر اللي هو نفسه زد واي. إذا طول الوتر تربيع عبارة عن طول الضلع الأول اللي هو بي واي تربيع زائدا طول الضلع الثاني اللي هو اكس بي أو بي اكس تربيع. نطبق هذه النظرية الآن، نشيل مكانها ونحط أرقام. حنخلي نسمي هذا، نسميه اكس أفضل للتسهيل، نسميه اكس تربيع زي ما هي. طول بي واي نربعه، طول بي واي هنا 24 ونربعه زائدا طول بي اكس 8 ونربعه. نكتب من جديد اكس تربيع تساوي، تعال نربع هذا بالآلة الحاسبة 24 تربيع يعني 24 مضروبة في نفسها مرتين، 24 ضرب 24 576 زائد 8 تربيع يعني 8 ب8 ب64. نجمعهم مع بعض الآن، نقول اكس تربيع تساوي، نجمع هذول مع بعض زائدا خلينا نعيد من جديد 5 7 6 زائدا 64 المجموع 640. الآن نبي نجيب قيمة اكس، نجذر الطرفين. نحن أخذنا قبل كده بطيرة الاكس نجذر الطرفين، فتروح الجذر مع التربيع فيبقى لك اكس تساوي بالآلة الحاسبة تجيب جذر 640، وبالتالي كذا حصلت على الجواب. أنا ما عندي آلة هنا تبين الجذر. طيب شكرا.